اشتركوا في القناة اضطراد التقدم والتطور في ظل قيادة جلالته الحكيمة مشيدا سموه بالعلاقات الاخوية الوطيدة التي تربط بين البلدين والشعبين الشقيقين كما بعث صاحب السمو الملكي رئيس الوزراء الموقر ببرقية تهنئة مماثلة الى اخيه معالي السيد سعد الدين العثماني رئيس الحكومة بالمملكة المغربية مهنئا سموه فيها بهذه المناسبة الوطنية اشتركوا في القناة